بسم الله الرحمن الرحيم. اهلا فيكم يا بنات. فيديو اليوم راح اسوي لكم اللي هو الكابلي، الرز الكابلي بالدجاج طبعا بطريقه مره سهله ولذيذه كمان يا بنات. اهم حاجه نتبع الخطوات هذه. ايش هحتاج يا بنات؟ اول حاجه نص ملعقه من كل البهارات هذه المطحونه اللي انا حقولها، اللي هي كمون وكزبره، فلفل اسود، توم، زنجبيل، هيل. واهم حاجه كمان يا بنات هذا البهار اللي هو ملح الليمون. ملح الليمون يا بنات هذا بهار مره لذيذ حلو زي كذا يجي يا بنات. الحلو فيه يجي تقدر يعني تلاقيه جاهز او تاخديه من عند العطار. هذا يا بنات مره لذيذ في السلطات، مع المحاشي اللي هو ورق العنب مره طعم، يعطي طعم مره لذيذ كمان في الارزاز يا بنات. كمان هحتاج بهارات صحيحه اللي هي 3 اوراق غار او ورق سيد ناموسه، ملعقتين كبيره شيبه، حبه خلنجان، 3 عود قرفه، كمان 5 حبات قرنفل، و8 حبات هيل صحيح. هذه كلها بهارات صحيحه. في الكابلي يا بنات لازم استخدم اللي هو الزعفران اللي هو الشعر اللي يجي زي كده، او اذا ما عندك ممكن تستخدم البودره، بس يفضل انه يكون زعفران او صبغه يا بنات. كمان هحتاج لبن، طبعا قليل دسم كامل دسم على كيفك. انا هنا مختاره اللي هو كامل الدسم. هحتاج كمان صلصه، وهنا انا جايبه دجاجه 1300 جرام. اوكي، وايش كمان؟ وهنا كمان 3 حبات بصل يا بنات. على كل كاسه رز انا هحتاج يعني 3 حبات، لانه معدل الكاسه الواحده الرز واحده يعني متوسطه بصله، وتفرميها يا بنات فرم خشن. ممكن تقطعيها على يدك او بالخلاط، بس انك ما يكون ناعم جدا. وهنا ناقعه انا بمويه حاره اللي هو الرز، وهحتاج ملعقتين كبيره اللي هي مويه الكادي. بس يا بنات اخر شيء لما تستوي الطبخه انا هحطه مع الزعفران، يعني الخبط الاثنين مع بعض، وربع كاسه زيت، او ملح يا بنات على حسب انت طعمه فمك ايش بتحبي، تكون ملح متوسط شويه زياده ملح، وحبه نوم يا بنات نسيت اقول لكم. ونبدا الطبخه. حنكشن اول حاجه ايش يا بنات؟ البصل. انا هنا كمان حاطه يا بنات 7 حبات فصوص توم. حكشن البصل والثوم مع ايش؟ مع البهارات الصحيحه. هذه اول شيء انا حبدا فيها. نسيت اقول لكم يا بنات هحتاج اهم عنصر بهار رئيسي في الكابلي، ما يضبط الكابلي غير بالايش؟ بالورد، اللي هو ورد المدينه. تاخدي منه تقريبا ملعقه ونص، ملعقه كبيره، يعني تطحنيها في الخلاط. اوكي يا بنات كده شكلها يجي، بس حوريكم شكلها. هذا مره مهم، يعطي الرز يعني طعم مو طبيعي. الكابلي الاصل يعني خلينا نقول على اصوله ما ينطبخ غير بالورد يا بنات، لازم. انا هنا ايش مسويه؟ طبعا كشنت البصل زي ما قلت لكم والثوم مع البهار الصحيح. اوكي، دحين حبدا احط اللي هو البهار طبعا المطحون، وححط الدجاج. دحين يا بنات حطيت اللبن وملعقتين كبيره صلصه، وعلى نار مره عاليه يا بنات عشان اللبن ما يفك معاكي، ما يتفكك. هحتاج كمان يا بنات هنا نسيت اقول لكم حبتين برتقال، قشر برتقال مبشور كمان، حبتين بطاطس. يعني شوفوا يا بنات عشان بطبخ انا بقدر الضغط، فالنار حتكون مره قويه، فانتي لازم تقطعي قطعه كبيره مو صغيره يا بنات. هحطها على طول على الإدامة اللي عندي على طول. اول ما يبدا يغلي على طول انا هحط اللي هو قشر برتقال والبطاطس. طبعا خلاص استوى. انا حطيت الرز وحطيت الدجاج فوق يا بنات. في له طريقتين، ممكن تسويه بالفرن، انا هذه الطريقه، وهرجع اسوي لكم طريقه ثانيه كمان. والبطاطس حطيتهم كلهم فوق والرز حيكون تحت. دحين ايش حيسوي؟ حيفور. اول ما حيبدا يفور يا بنات غطي عليه بقدر الضغط، واستنى 7 دقائق وارجع افك ثاني على نار مره هاديه، حيكون اوريدي خلاص استوى. ثاني يا بنات طبعا شوف خلاص بعد ما استوى الرز كيف ملون مره لذيذ، شايفين؟ طبعا انقصوا الصحن زي كده يا بنات الدجاج والبطاطس، عشان كل ما احتاجي يعني حطي بس على الوش عشان لا يدوب معاكي. شايفين كيف شكله نهائي؟ طبعا تسوي جنبه سلطه حاره، سلطه خشنه، على راحتك يا بنات. اتمنى فيديو اليوم يكون اعجبكم بنات، ولا تنسوا من لايك وسبسكرايب.